السلام عليكم. وانت بتفحص الشيست بجانب اصوات القلب اللي شرحناها المره اللي فاتت، في اصوات هتسمعها للرئه، ولكن عشان تسمعها هتطلب من العيان ياخد نفس عميق ويفضل يكون من بقه. اصوات الرئه زي القلب في منها الطبيعي ومنها اللي مش طبيعي، بيدل على امراض معينه. الاصوات الطبيعيه عباره عن صوتين بس، اولهم صوت اسمه Vesicular Breath Sound، وده صوت هتسمعه على معظم اماكن الشيست، وهو من اسمه ناتج عن مرور الهواء داخل الشعب الهوائية الصغيرة والحويصلات الهوائية، عشان كده اسمه Vesicular Breath Sound. الصوت ده بيكون الشهيق فيه أطول من الزفير، وبيكونش بينهم جاب، يعني بيكونش بينهم فترة سكوت، بيكونوا متصلين ببعض. تعالوا نسمعه. الصوت التاني اسمه برونكيال بريث ساوند، ومن اسمه هنعرف انه ناتج عن مرور الهواء في التراكية او البرونكاي الكبيرة، وبيكون في الزفير قد الشهيق، وبيكون بينهم جاب. تعالوا نسمعه. خلي بالك الفيزيكولار بيتسمع افضل حاجة في جوانب الرئة، وبيفضل يقل كل ما نقرب من المنتصف، عشان البرونكاي الكبيرة والتراكية في المنتصف، وفي المنتصف هنسمع البرونكيال ساوند، ويبقى كده كل حاجة طبيعية. ولكن لو سمعنا البرونكيال ساوند في الجوانب او مش في مكانه الطبيعي، يبقى كده هو الصوت طبيعي بس مش في مكانه، فيبقى كده في مشكلة في حويصلات الرئة، زي مثلا التهاب او تجمع للسوائل. نخش بقى على الاصوات غير الطبيعية اللي ممكن نسمعها. اول صوت اسمه الكراكلز او الطقطقة او الفرقعة، حرفيا بيبقى زي الطقطقة، هنسمعه كمان شوية. الطقطقة دي ممكن تكون عالية وواضحة قوي، نسميها كورس كراكلز، ومعناها وجود التهاب رئوي او تجمع للسوائل، نمونيا يعني او اديمة، ومعناها ان الحالة اكيوت لسه في التهاب يعني. اما لو كانت طقطقة باهتة وضعيفة مش واضحة قوي، يبقى كده ده تليف رئوي، يعني بالمونري فايبروزس، وبنسميها فاين كراكلز. تعالوا نسمع الاتنين. الصوت التاني اسمه ويزنج، يعني صفارة، وطبعا طالما اسمه صفارة يبقى سببه ان الشعب الهوائية اللي الهواء ماشي فيها بقت ضيقة او انسدت، فالهواء لما يمشي فيها يعمل صوت الصفارة. فكده اي مرض فيه انسداد الشعب الهوائية هنلاقي فيه الويزنج، مثلا زي الربو اللي هو الأزمة، والالتهاب اللي نتج عنه انسداد، وامراض الانسداد المزمن اللي هي الكبد COPD. تعالوا نسمعه كده. الصوتين اللي فاتوا دول اللي هما الويزنج والكراكلز بيتسمعوا في نهاية الشهيق، يعني لما تقول للعيان خد نفس عميق هتسمعهم في نهاية أخدانه للنفس بشكل أوضح. الصوت الثالث اسمه الرونكاي، وشبه هدير البحر بالملي، وبينتج لما البرونكاي الكبيرة تتسد بالسكريشن، خلي بالك بالسكريشن، وبيتسمع أفضل حاجة أثناء الزفير. تعالوا نسمعه. طب نفرقه ازاي عن الويزنج وهما الاتنين بينتجوا من انسداد الشعب الهوائية؟ هقولك. الرونكاي بعد ما العيان بيكح الصوت بيروح لانه خرج السكريشن شوية وهدى الدنيا، ولكن الويزنج مهما العيان كح ما بيتحسنش لانه مش سكريشن. في بقى تكنيك تاني لفحص انسجة الرئة وهو الفوكال ريزونانس، هنشرحه في فيديو تاني بإذن الله. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.